السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم بحلقة جديدة من حلقاتنا. هنتكلم النهاردة يا جماعة عن الحرب الروسية الأوكرانية وصلت لغاية فين، وهنتكلم عن الحرب الصهيونية قصاد كتائب القسام أو قطاع غزة بمعنى أصح، أو الدولة الفلسطينية. سريعا بس عايز أبدأك بخبر قبل ما أدخل في الموضوع على طول. في خبر كده في لبنان يا جماعة إن القوات المسلحة اللبنانية والضباط اللبنانيين المرتبات بتاعتهم مش بتكفيهم آخر الشهر، فبيروح يشتغل شغلة تانية. ده في العالم كله يا جماعة اللي بيحصل ده، مثلا في لبنان مش موجود في أي دولة أو في أي جيش تاني. ضابط الجيش وهو بيشتغل شغلة واحدة، ضابط جيش ما بيروحش في أي مكان تاني، ما ينفعش يبقى ليه شغلانة تانية. في لبنان بيشتغل شغلانة تانية بقى بعد الظهر، بقى بيروح أوبر، بيروح بقى يشتغل سواق تاكسي، بيروح يشتغل في مطعم بالليل علشان يقدر يكون فلوس لحياته طول الشهر. ده بالنسبة للموضوع بتاع لبنان. بالنسبة للموضوع بتاع روسيا يا جماعة، القوات الأوكرانية عندها عجز كبير في الذخيرة بتاعتها. النيتو بقاله سنتين بيدعم أوكرانيا يا جماعة بذخيرة كبيرة جدا. الدعم الأوروبي بس لأوكرانيا وصل أكتر من 190 مليار يورو. انتوا متخيلين الرقم يا جماعة؟ 190 مليار يورو لأوكرانيا بس. ده غير أمريكا. أمريكا المعلن لوحدها 65 مليار دولار، لكن اللي مش معلن كتير. أنا بس عشان أوصل لك الصورة. الحرب كلها بتدور في شرق أوكرانيا. في شرق أوكرانيا الروس مسيطرين على شرق أوكرانيا، وفي كانت منطقة اسمها الدومباس فيها لوهانسك ودوناسك. لوهانسك دي الروس مخلصينها من بدري. دونيسك دي كان فيها مشكلة، فيها بخموت. الروس خلصوا على بخموت بعد قتال أكتر من 9 شهور. دخلوا على أدفيتكا لسه من كام يوم مخلصين على أدفيتكا. يا جماعة القتال في أدفيتكا قعد 8 شهور. في حصل تعزيزات بأسلحة حديثة جدا وبقوات كتير جدا من أوكرانيا عشان المدينة دي تسقطش، وفي الآخر سقطت. دلوقتي الروس بيحاربوا يا جماعة في 4 جبهات. بيحاربوا في زاباروجيا ولوهانسك ودونيسك وماريوبول. ال4 جهات دي يا جماعة الروس فتحوا النار مرة واحدة فيها. ده معنى كده إن الروس أطماعهم وحدودهم وأهدافهم هتوصل لغاية أوكرانيا كلها. طب ليه؟ لأن الجانب الروسي عرض على الجانب الأمريكاني وقف إطلاق النار، فالجانب الأمريكاني رفض. فكده الأهداف اتغيرت. فأول ما الجانب الأمريكاني رفض، بدأت القوات الروسية تطور هجومها برا وجوا وبحرا. طبعا أعداد كبيرة، فبتهجم من كل حتة. فده هيعمل ربكة جامدة للقوات الأوكرانية اللي عندها عجز. أول حاجة في الأفراد، تاني حاجة في الذخيرة، تالت حاجة في منظومات الدفاع الجوي، رابع حاجة في المدفعية 150 ملي، عيار 155 ملي. دي فيها أزمة كبيرة جدا. النيتو مش قادر يوفي الطلبات بتاعت أوكرانيا يا جماعة. الروس فتكوا بالأسلحة الغربية. الروس فتكوا بالأسلحة الغربية اللي هي زي إيه؟ الليوبارد 1 والليوبارد 2. الليوبارد 2 دي يا جماعة تمنها 15 مليون يورو، وأحدث دبابة في أوروبا دبابة ألمانية. الروس جابوها على الأرض. العربيات البرادلي الأمريكاني الروس جابوها على الأرض. منظومة دفاع الباتروت اتضربت مرتين. والله أعلم، ده اللي احنا شايفينه في الأخبار. اللي بعد كده احنا مش عارفينه. ده بالنسبة للباتروت. يعني بمعنى صح الذخيرة أو الترسانة الروسية فتكت بالأسلحة الغربية يا جماعة. الروس بيعتمدوا على الصواريخ الفرد صوتية اللي هي زي الكنجال والصواريخ دي، والكنجال واحد. الصواريخ دي صواريخ فرد صوتية 4 مخ سرعته. يعني انت متخيل يا جماعة 4 أسرع من سرعة الصوت. يعني قبل كده لما سألوا في أمريكا على الباتروت، الناس اللي هي قاعدة على الرادارات قالت لك احنا شايفين الصاروخ، وبعدين في خلال حوالي سنتين 3 الصاروخ وصل عندنا، قصفنا. يعني انت متخيل السرعة عاملة ازاي. ده بالنسبة للوضع في اوكرانيا. انا بلخص لك الوضع سريعا، مش عايز ادخل في تفاصيل الحرب كلها، لا انا بقول لك الوضع ايه. الروس بيحاربوا على 4 جبهات دلوقتي، والروس اهدافهم كييف. خلاص عايزين ياخدوا كييف وعايزين ياخدوا اوكرانيا كلها. ليه؟ لان تم رفض من العرض الروسي اللي هو وقف اطلاق النار، فامريكا رفضت. فعشان خاطر امريكا رفضت، فروسيا هتطور هجومها يا جماعه. وانا بقول لك الايام اللي جايه دي هتبقى ايام عصيبه وايام صعبه جدا على اوكرانيا. بداوا يجندوا النساء. يعني بداوا يجندوا النساء. مفيش اساسا ناس. خلاص الرجاله تقريبا بتخلص في اوكرانيا او مفيش رجاله. الرئيس الاوكراني طلع النهارده قال اللي فيه 31 الف واحد قتلوا في الحرب دي. لا، هو مش 31 الف، ده اكتر من كده بكتير. يعني هو اول مره يطلع يعلن ان في عدد من قتلى، لكن ده عدد كبير جدا. العدد الفعلي اللي الروس بيقولوه، يعني الروس بيقولوا حوالي اكتر من 300 الف جندي اوكراني ماتوا. 31 الف ده عدد، عدد كبير. بس على قوة الحرب دي وعلى سنتين وداخل على العام الثالث اهو،
لا، يبقى كده في اوكرانيا عندها خلل في الاعداد اللي هي بتطلعها، مفيش شفافية. ده بالنسبة لمشكلة اوكرانيا وروسيا يا جماعة. تعالى المشكلة التانية بتاعت قطاع غزة والكيان الصهيوني. كان في اجتماع في باريس بيضم المخابرات المصرية والمخابرات القطرية والمخابرات الإسرائيلية ورئيس الاستخبارات الأمريكية. تمام. كان في قبل منه بأسابيع اجتماع، وبعد منه حصل اجتماع في القاهرة. فالباشا نتنياهو قال للمجموعة بتاعت الموساد انتوا هتروحوا تقعدوا زي ما هتقعدوا، زي ما هتسمعوا، زي ما هترجعوا. فالاجتماع اللي حصل في القاهرة ما بين الرباعي اللي انا بقول لك عليهم ده فشل. ليه؟ لان كان في تعامل من الجانب الاسرائيلي، وقاموا ومشوا ورجعوا، يعني رايحين زي الكراسي. فالاجتماع اللي حصل في باريس من كام يوم، فالمخابرات الإسرائيلية قالت لنتنياهو يا إما هنروح ونقعد ونتفاوض، يا إما ما نروحش، عشان إحنا مش هنعمل زي المرة اللي فاتت في القاهرة. فقال لهم روحوا وتفاوضوا. فتقريبا كده الاجتماع خلاص، وهيحصل قريب صفقة تبادل يا جماعة. في صفقة تبادل للأسرى هتحصل قريب إن شاء الله. النهارده جاك سوليفان مستشار الأمن القومي طلع قال اللي في تطورات كتيرة في المفاوضات، واحتمال يحصل أسرى ما بين كتائب القسام وما بين كتائب القسام وما بين الكيان الصهيوني يا جماعة. عايز أقول لك يا جماعة إن دلوقتي رفح بتعيش معاناة صعبة جدا. أنت متخيل 1.5 مليون مواطن عايشين في رفح؟ يا جماعة رفح دي فيها مكانين، في رفح المصرية دي في داخل الحدود المصرية، وفي رفح الفلسطينية. رفح الفلسطينية دي كل الناس جت من شمال غزة، تكدسوا تكدسوا تكدسوا، قعدوا في جنوب في رفح. 1.4 مليون او حوالي 1.5 مليون. مفيش اكل، مفيش شرب، مفيش اي حاجة. واسرائيل بتقول لك عايزة اجتياح بري. مصر هتلاقي دي حدود حمراء. عايزين يدخلوا محور فيلادلفيا. محور فيلادلفيا ده يا جماعه عشان الناس برضه مش فاهمه، محور فيلادلفيا ده في الحدود الفلسطينيه، يعني في حدود غزه، لكن تحت سيطرتنا احنا. كان في معاهده ما بين نتنياهو وما بين مبارك اللي المحور دوت يبقى تحت المعاهده، تحت حمايه مصر واسرائيل. وبعد كده اسرائيل انسحبت منه ومضت اتفاقيه معانا اللي دي تبقى تحت حدودنا. فاسرائيل عايزه تدخل المحور ده بحجه ان في انفاق تحت واحنا مش عارفين نسيطر على الانفاق. الناس دي بتهرج وبتهجص وبتقول حاجات ايه غريبه، على اساس اللي فيه انفاق ما يشوفوا كميه الانفاق اللي الجيش المصري دمرها اساسا. فالموضوع في رفح خطير جدا يا جماعه، وهيبقى اخطر لو حصل هجوم بري على مدينه رفح دي، لان هتبقى مجزره. لغايه دلوقتي يا جماعه 29000 قتيل. 29000 قتيل. يعني في القرن ال21 اتوصفت اللي دي اكبر مجزره في القرن ال21. اللي كده اللي كان بيحصل في اليهود زمان اليهود بيعملوه في الفلسطينيين. يعني لازم المجتمع الدولي يتحرك، كده ما ينفعش. 29000 داخلين على 30000 قتيل يا جماعة. 30000 قتيل في 100 يوم ولا في 110 يوم. ده يعني حاجة صعبة جدا. فده بالإضافة إلى إن أنت هتعمل توتر مع مصر. يعني مصر قالت لك لو دخلت عملت هنا أنا هعلق معاهدة السلام كامب ديفيد، مش هيبقى فيه سلام، فأنا ممكن أتجرر للحرب. وأنت مش عايز تجر مصر للحرب، عشان مصر لو جريتها للحرب مصر مش زي قطاع القسام، لا هتاخدوا علقة يعني. في نفس الوقت مصر عندها مشاكل اقتصادية ومش عايزة تخش الحرب. فالموضوع كبير يا جماعة. يا رب أكون شرحت لك الموضوع سريعا كده، ويا رب انصر مصر على من يعديها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.